بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. نلتقي مرة جديدة ونتابع الدورة التكوينية في برنامج أوتوكاد دياو. الحصة ديال اليوم إن شاء الله غنشوفو دوزيامون فونكسيون لو زوم إي بانوراميك. غنشوفو في لابارتي الأولى، دونك غنشوفو شنو هو لو زوم والاستعمالات ديالو، شنو هو لو بانوراميك والاستعمالات ديالو. في لابارتي الثانية غنشوفو شنو هو الفرق ما بين ليسباس اوبجي و ليسباس بابي. دونك على بركة الله نفتحو برنامج أوتوكاد. غناخدو هاد التمرين وغنديرو عليه هادوك التطبيقات ديال لو زوم بانوراميك وحتى ليسباس اوبجي و ليسباس بابي. دونك بالنسبة لهاد ليكزارسيس هذا سي اون شاربونج تراديسيونيل. دونك هنا كنشوفو البورتيك كورون الكود ديالو. هنا عندنا لافيون بلان، دونك لافيون بلان ديال لا شاربونج، وهنا عندنا لي فيل، دونك فيل 1 et فيل 2. دونك هذا سي ان بلان دونسومبل. كاين هنا لو بلان دو ديتاي، دونك فيه ديفيرون تيب ديال لي زاسومبلاج بالنسبه لا شاربونج. دونك هنا فيه تقريبا كاع لي ديتاي بالنسبه للناس اللي غيديروا لو مونتاج ديال لا شاربونج، سوا لو مونتاج سوا لا فابريكاسيون. دونك هاد لي بلان هادو ils nous serviront سوا في لا فابريكاسيون و سوا في لو مونتاج ديال سورشونجي. دونك على بركه الله نشوفوا ديجا قلنا نشوفوا شنو هو لو زوم. دونك لو زوم هو باش كنزوميو صافي دير اما نكبرو اما نصغرو. داكوغ. دونك هنا ملي تنديرو مانيوالمون لو زوم كنكليكيو ادغوات، كنهبطو هنايا كنكليكيو على زوم. دونك فاش كندفع لا غولات القدام كيكبر ليا الزوم، فاش كنردها اللور كيصغر ليا الزوم. واي بلاصه بغيت نكبر فيها الزوم كنمشي كندير كارسور ليها. باغ اكزومبل انا هنا بغيت نمشي للديتاي، بغيت نزومي هنايا، بغيت هاد لاطاش هادي غادي نمشي ندفع لا غولات هنايا، وكيبقى هنا الدور ديال لو بانوراميك. دونك بانوراميك هي اللي كتخليني باش كنلعب بلو ديسان كيما بغيت. دونك كنديبلاسيه باش يبان ليا. دونك الزوم مانيوالمون كندفع كيكبر، كنرجع اللور كيصغر. داكوغ. ولو بانوراميك سا نو سيرفير باش نحركو هذاك لو ديسان كيف ما بغينا. داكوغ. هذا مانيوال. بالنسبه لوطخ ابليكاسيون ديال الزوم كنمشيو كنكليكيو كنديرو الزوم ولا ديجا غير زد كيخرج لينا كاع لي كوموند اللي فيهم بادين بزاف. دونك انا غنمشي نقول ليه الاولى زوم. دونك هنا كيعطيني بزاف ديال لي شو. دونك تو سونتر ديناميك ايتوندي بريسيدون ايشيل فونيتر اوبجي. بيرسونيلمون كنستعمل زوم ايتوندي و فونيتر حتى هي كنستعملها ولوبجي. دونك هاد الثلاثه اللي كنستعمل غالبا، اخرين نادرا في كنستعملهم. دونك بالنسبه لابليكاسيون ديال ايتوندي، دونك ملي كندير ايتوندي شنو كيدير ليا؟ دونك كاع لو ديسان اللي عندي في ليسباس اوبجي كيجمعوا ليا. دونك نعاودها. باغ اكزومبل انا كنت خدام هنا وبغيت نعرف لونسومبل ديال لي ديسان اللي عندي في هاد ليسباس اوبجي هذا، كندير زوم كونطري ونقول ليه ايتوندي سوا بالكلافي ولا سوا نجي نكليكي عليه هنايا ايتوندي. دونك غادي يجمع ليا لو زوم كامل. اوتر ابليكاسيون د هاد لو زوم ايتوندي، دونك بلا غولات غادي نكليكي عليها دو فوا. دونك لا ميم شوز نعاودها. دونك لا غولات اللي كاينه في لا سوري غنكليكي عليها دو فوا، دونك كيجمع ليا لو زوم. هادي سي اون ابليكاسيون ديال لو زوم ايتوندي. داكور. نشوفو لي زوتر بارامتر. دونك قلنا ايتوندي بريسيدون. دونك بريسيدون يعني غترجع لو زوم اللي قبل. داكوغ. وهذا دونك انا غندير ايتوندي وغادي نمشي نقول ليه زوم. بغيت انا لو زوم بريسيدون، دونك لو زوم اللي كان بريسيدون. فوالا. اوتر ابليكاسيون زوم اونطري. دونك هنا ايشيل فونيتر. فونيتر ابليكاسيون ديالها كنمشي باغ اكزومبل كنعطيه شي فونيتر. باغ اكزومبل بغيت انا هاد لا فونيتر هادي غادي يمشي يزوميها ليا. اكزومبل واحد اخر زوم
فونيتر انا بغيت شي ديتاي مثلا ديال هاد لاسامبلاج، دونك غادي يمشي غادي يزوم ليا هذاك لاسامبلاج. دونك هذا هو الدور ديال الفونيتر. اوتر ابليكاسيون ديال لو زوم، دونك شي الفونيتر اوبجي. اوبجي ça veut dire كنسيليكسيوني لي زوبجي. باغ اكزومبل بغيت لو زوم ديال هاد لي زوبجي، دونك باغ اكزومبل هاد لوبجي هذا كنقول ليه اونطري، دونك غادي يمشي غادي يجيب لي هاد لوبجي هذا غادي يجيبو لي قدامي باين. دونك نرجع اوتر ابليكاسيون زوم ايتوندي، نديرو اوبجي ان اوتر اكزومبل. باغ اكزومبل هذا هنا اونطري، فوالا ها هو جاب لي هاد لوبجي هذا تقريبا هو بحال الفونيتر. سيرتو زوم سيرتو ايتوندي، داكور فونيتر اوبجي. دونك هادو لي 3 لي بلي زوتيليزي. دونك لي زوطخ سانسيرمون ما نخدمش بهم. وبالنسبه لو بانوراميك راه لو بانوراميك راه شفناه هو باش كتحرك لو ديسان. دونك اون فوا كنزومي ولا بغيت نحركو كنكليكي بلا سوري، كليك دغوا كليك كوش على لا سوري كنحرك، ولا بلا غولات وحده فيهم. دونك لا دغوات باش كناليني ولا كنخرج هاد لا فونيتر هادي. دونك اما هكا لا غوش اما بلا غولات. وقلت لكم كيما عرفتو بالنسبه لا غولات فاش كندفع لقدام راه كتعطيني زوم ان، ولا كنرجع للور كتعطيني زوم اوت، يعني كتكبر ليا والاخرى كتصغر. فوالا هذا تو سكي كونسيرن لو زوم. وغنشوفو اكثر سيرتو فاش نبغيو نديرو بريزونطاسيون ديال بوغ امبريسيون. دونك فاش نبغيو نديرو بريزونطاسيون بوغ امبريسيون، دونك غنشوفو لابليكاسيون ديال لو زوم غنشوفوها واضحه، حتى البانوراميك غادي نشوفو. داكور. بالنسبه لا بارتي الثانيه ليسباس اوبجي اي اسباس بابي، الفرق ديالهم. دونك ليسباس اوبجي هو هذا ليسباس اللي كنكون خدام انا، كيكونوا فيه لي زوبجي ديالي اولا كيكون فيه لو ديسان اللي كنكون خدام عليه. اسباس بابي هو هذا. دونك اسباس بابي هو ليسباس اللي كندير لا بريزونطاسيون ديالي. باغ اكزومبل باغ اكزومبل انا كندير هاد لا بريزونطاسيون ديالي هادي، داكور. دونك هنا بريزونطاسيون بور امبريسيون، وهنا ليسباس اوبجي بور ديسان. بالنسبه للبريزونطاسيون راه هاد لي فورما هادو كما شفنا سويفون ليكسبليكاسيون اللي كنا شفنا على حساب لو غاباري. دونك راه هاد لي فورما هادو كنتحكم فيهم كما بغيت. باغ اكزومبل بغيت هنا فهاد باغ اكزومبل هنا غادي نخليوها كما شفنا. دونك نديرو لها غونومي. دونك هنا غنسميوها بريزونطاسيون A0، داكور. هنا غنسميوها بريزونطاسيون غونومي غنسميوها A1 باش نديرو اون فورما دو A1. دونك غادي نمشيو هنا كليكيو دغوات جيستيونير دو لا ميزون باج موديفيي. دونك هنا غادي نجي نعطيها فورما A1. دونك ايزو A1، داكور، اوكي، فيرم. دونك هادي سي فورما A1. دونك نجيو هنا افيشاج فونيتر كيما شفنا. بغيت واحد لا فونيتر من هنا لهنا، داكور. دونك لو زوم ديالي. دونك هادي سي فورما A1. باغ اكزومبل هادي فورما A0. دونك ناخدو هذا نديرو ليه كوبيي لا سيليكسيون. ناخدو هاد كوبيي هادي ناخدو لوطر كوبيي بريس بابي. دونك هنا غادي نجيو كوبيي وغادي نجيو هنا غادي نقولو ليه بريس بابي كولي. دونك فوالا خرج لينا لي زاتريبي عاوتاني اونكور اون فوا. دونك هادشي اللي بغينا باش نبدلو في الكارتوش. دونك ديسيناتور ديرو لو نون ديالكم، لا دات ديرو لا دات دوجوردي 04 2020. لاشيل غتشوفو لاشيل اللي اختاريتو. دونك غادي نشوفو هاد لاشيل من بعد، لاشيل نخلوه من بعد. بروجي شاربونت، اوكي. دونك هي هادي
ديال الكارتوش ديالنا نديرو ليها دي بلاص. دونك هنا شنو درت بريزونطاسيون A0 درت بريزونطاسيون ديال اون فورما دو A1. دونك راه باين لا ديفيرونس. شوف هنا الكارتوش بارابور الفورما وشوف هنا الكارتوش بارابور الفورما. داكوغ نزيدو اون اوتر بريزونطاسيون نديروها بريزونطاسيون مثلا نديرو A3. داكوغ A3 اللي هي الدوبل ديال A4. دونك غادي نمشيو ل A3 نديرو لها اون موديفيكاسيون. باردون A3 modifier. اوكي دونك هنا نشوفو A3. اوكي فيرمي. دونك هادي سي فورما A3 نديرو هذا سوبريمي نجيبو اون اوتر فونيتر. دونك ناخدوها من هنا فوالا. دونك نجيو ناخدو لو شوفو شكون باقا هنا. دونك بريس بابي كولي فوالا. هاهي كاين ديسيناتور ياسين. لا دات توجور 25/4/2020. échelle تنشوفوه بروجي شار بونت اوكي. دونك هذا غادي نديرو ليه ديبلاسي فوالا من هنا لهنا فوالا. دونك هنا نديرو لها زوم ايطوندي. دونك هنا راه باين لا ديفيرونس ما بين فورما A3 شو الكارتوش فين واصله، فورما A1 الكارتوش فين واصله، وفورما بليتو A0 الكارتوش يعني كتبان صغيره بارابور الفورما. دونك هنا في كنستعملو دونك لي فورما لي ديسپونيبل عندنا. دونك هذه هي ليوتيليزاسيون ديالو وهذا هو الفرق ما بين ليسباس اوبجي وليسباس بابي. دونك غادي نشوفو ان شاء الله اون ديتاي فاش غادي نشوفو لا سيونس بروشين ان شاء الله باش نديرو التيراج ولا لامبريسيون ونشوفو لي بارامتر ديال لامبريسيون ديال هاد لي بلان ولا هاد لو بلان اللي صوبنا. دونك هذا هو غروسو مودو هو لا ديفيرونس ما بيناتهم. دونك هنا راه نقدر نزيد شحال ما بغيت ديال لي بريزونطاسيون داكوغ على حسب ليوتيليزاسيون ديالي. انا عندي هذاك لو ديسان فورما A0 A1 مثلا نقدر ناخذ لو ديتاي بلان دو ديتاي باغ اكزومبل. دونك هنا في غادي ندير ديك لابليكاسيون ديال الزوم داكوغ. دونك غادي نشوفوها اون ديتاي في لامبريسيون. دونك زوم باغ اكزومبل غنمشي دونك غنكليكي في كلافي زوم وغادي نقول ليه عطيني لوبجي ولا اون فونيتر. بغيت انا هاد لا فونيتر هادي فوالا داكوغ. دونك هنا نقدر نصغر شويه بحال هكا فوالا. دونك انا خديت لو بلان دو ديتاي غادي نبدلها هنا في الكارتوش. دونك هنا غادي بلان دو ديتاي دونك نبدل شويه. دونك هنا بلان دو ديتاي باغ اكزومبل هنا في A3 فورما A3 ناخد شي ديتاي زوم اونطري. دونك هنا نديرو اوبجي داكوغ نديرو اوبجي مثلا نمشيو ناخدو شي اوبجي نديرو ليه زوم مثلا هاد لوبجي هذا فوالا اونطري. دونك هاد لوبجي عطانا لو زوم ديالو جابو هنا. دونك هنا نصغرو واحد شويه فوالا. دونك هنا خديت هاد لوبجي هذا درت ليه الزوم ديالو. دونك هذه هي ليوتيليزاسيون ديال لي زوم ابليكاسيون هنا. دونك غادي نشوفوها اون ديتاي في لا سيونس بروشين بالنسبه للبريزونطاسيون ديال لي ديسان ديالنا. سي تو بور aujourd'hui et à la prochaine ان شاء الله.